السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا مستر عمرو، ان شاء الله هنكمل مع بعض lesson number 3 وهو عبارة عن adding and subtracting rational number. بس قبل ما نبدأ في الدرس انا كنت حابب ان انا افكرك بكام حاجة كده لازم تحطها في ذهنك وتكون حاضرة ان شاء الله ايه في ذهنك. في حالة ان انا عندي similarity في الساين، يعني مثلا على سبيل المثال لو افترضنا ان انا عندي هنا negative 3 و negative 7، the first one it will be negative and second one it will be negative. ده معناه ان انت هتعمل adding وهتحط النيجاتيف sign، يعني it will be negative 10. What if we have another thing like negative 3 plus 8, which means the first one it will be negative and the next one it will be positive. يعني الأول negative والتاني positive، يبقى معنى كده إن أنت هتعمل subtraction وتحط the sign of the greater، يعني minus وتحط الساين بتاع الكبير اللي فيهم، الكبير طبعا positive so it will be 5. طيب نيجي بعد كده لبعض حاجة تانية. لو افترضنا على سبيل المثال إن أنا عندي هنا نيجاتيف 4 نيجاتيف وفي براكت كده نيجاتيف 6. خليني أفكرك ان لما يحصل عندي following between two negative فبالتالي هيتحول لبوزيتيف. النيجاتيف ده لما بيجي وراه نيجاتيف تاني ده معناه ان هو بيتحول لبوزيتيف، فبالتالي هتبقى نيجاتيف 4 plus 6 so it's going to be 2. النهارده هناخد حاجة ان شاء الله وهنبدأ في حاجة اسمها properties of adding وهي الخواص بتاع الادنج. نمبر 1 احنا عندنا اول حاجة وهي موجودة وهنتعلم برضو من ضمن الخواص ايه ازاي تعمل adding في حالات مختلفة يعني ان شاء الله، وهتعرف النهاردة بإذن الله الخواص بتاعتك او البروبرتيز بتاعتك. بس قبل ما نروح للبروبرتيز خليني ايه افكرك بحاجة. if we have here 2/5 plus half، لو انا عندي هنا 2/5 plus half كل اللي عليك ان حضرتك بتعمل multiplying للدينومينيتورز في بعض، فبالتالي it will be كام؟ it will be 10. 2 times 5 it's going to be 10. وبعد كده بشتغل cross multiplying زي ما هوري حضرتك دلوقتي، فبالتالي it will be 2 times 2 it's going to be 4 و 5 times 1 it will be 5، فبالتالي it will be 9 out of 10. خلينا ناخد example تاني. if we get here 2/3 plus 1/5 by using the same rule بعمل multiplying denominators في بعض، بالتالي it will be 3 times 5 it's going to be 15. 5 times 2 it will be 10. 3 times 1 it will be 3, so it's going to be 13 out of 15. What if we have another thing like negative 2 out of 7 plus 1/3؟ نفس القصة، هتعمل denominators times بعض it will be 21. بعد كده بتشتغل او بتبدأ تعمل 3 times negative 2 it will be negative 6 plus 7. طبعا زي ما قلت لحضرتك من شوية from just a little bit of time if you have different sign لما يكون عند حضرتك إشارات مختلفة so you have to subtract and put the sign of the greater، تحط الساين بتاع الكبير اللي هي it will be 1، يعني 7 minus 6 اللي هي it will be 1. خلينا كده نبدأ، يعتبر كده خلاص أخدنا الجزء ده. في برضو حاجة تانية ممكن نفتكرها برضو. لو على سبيل المثال أنا عندي حاجة زي الميكسد. if you have mixed like 3 and 1/4 plus negative 2 out of 2 and 1/5. طيب أول حاجة ده mixed لازم يتحول ل improper fraction، فبالتالي اللي هي it will be 3 times 4 12 plus 1 it will be 13 out of 4. لما يجي البوزيتيف وراه نيجاتيف it will be negative، لأن أنا عارف إن positive times negative it will be negative it will be 11 over 5. وبعد كده كل اللي عليا زي ما اتفقنا مع بعض من شوية إن إحنا بنعمل denominators times بعض اللي هي it will be 20. طيب وبعد كده يا مستر بعمل times 13 times 5 وبيكون في الجنب ده اللي هي 65 و 4 times 11 اللي هي it will be 44. وبعد كده هنعمل minus اللي هي it will be كام 21 over 20 اللي هي تبقى 1 and 1 over 20. طيب لغاية كده أعتقد إن الجزء ده سهل ما فيهوش حاجة. هندخل بعد كده على البروبرتيز، والproperty number 1 of the first property it's going to be closure. What is the meaning of closure?
closure, it means the sum of any rational number is a rational number. So let me give you an example. If we get here 1/3 plus -2/7, as long as the first one belongs to rational, the first one belongs to rational, and the next one it will be belongs to rational. So the answer it will be also belongs to rational. يعني دي قاعدة ثابتة، طالما الأول هو rational والتاني rational يبقى أنا متأكد وعارف إن السم اللي هيطلع أو الناتج اللي هيطلع هيكون برضو belongs to rational. فبنقول إن ال adding is closed under addition، يعني دايما هيطلع رقم rational حتى لو أنا مش عارف الناتج اللي هيطلع برضو هيطلع rational. الخاصية التانية أو the second property اللي هي commutative. Well, commutative means that you can switch the two number and the value doesn't change. Let me give you an example. If we get here 2/3 plus 2/7, the first number here is 2/3 and the next one it will be 2/7, and you can switch. I mean, the order it's not important. You can start with any one that you want. حضرتك تقدر تبدأ بأي حاجة والترتيب مش مهم، فبالتالي هتبقى هي 2/7 plus 2/3. بدلت فمش هيحصل حاجة. الخاصية الثالثة وهي associative. والassociative means to give the priority to start with any two operations that you want. Okay, let me give you an example. If we get here 2/3 plus 1/7 plus 2/7. لو جه طالب قال لي I'm gonna start with 2/3 plus 1/7 firstly. اوكي مفيش مشكلة. يجي طالب تاني يقول لي لا طبعا انا عارف ان البراكت في حد ذاتها اللي انا بحطها دي بتدي الاولوية ان انا ابدأ بالحاجة اللي انت عايز تبدأ بيها، بس المهم الناتج في الاخر ما يتغيرش، وهو فعلا ما بيتغيرش. اهم حاجة عندنا حاجة اسمها النيوترال element او الايدنتيتي. الايدنتيتي اللي هو number doesn't affect in adding هو طبعا الزيرو مش بيأثر في عملية الادنج. في بعد كده عندنا حاجة اسمها الاديتيف inverse. والاديتيف inverse which means that you have to get the opposite. Let me give you an example. لو احنا عندنا هنا -2/7 وانا عايز اجيب الاديتيف بتاعها، يعني العكس بتاعها هي -2/7. I'm gonna change the sign. انا هغير الساين، مش هي نيجاتيف لا اوكي انا هشيل النيجاتيف خالص. I'm gonna remove it so it will be 2/7. So وخلي بالك ان الاديتيف انفرس بيوصلك للزيرو. اوكي for example if you get here -3/4 plus 3/4 اللي هي will be 0. What about if we have 4/9 -4/9؟ الاتنين دول اسمهم ايه؟ اسمهم additive inverse. تعال نشوف بقى المسائل نفسها او الاكزامبلز نفسها بتيجي ازاي وبتيجي بالشكل يعني عامل ازاي يعني. Let me give you an example here. لو افترضنا على سبيل المثال ان هو هنا I got here -3/13 plus 5/7 plus 3/13 plus 2/7. What should I do right now? Okay, here he asks you to get the answer by using the properties of addition. يعني باستخدام الخواص بتاع الاديشن try to get the answer. حضرتك هتجيب الانسر. طب ايه الخواص يا مستر؟ الخواص اللي احنا قلناها من شوية اللي هي عبارة عن سواء كانت commutative, and let me remind you the commutative which means that you can switch. You can switch both of the two number and the value doesn't change. يعني حضرتك تقدر تعكس او تغير والفاليو ما بيحصلهاش حاجه، ما بتتغيرش، ما بتتاثرش، بتفضل زي ما هي. والاسوشيتيف معناها ان انت تحط براكت ما بين اي اتنين انت عايز تبدا بيهم. فالفكره كلها هنا ان احنا عندنا هنا the first one it will be -3/13 and the next one 5/7. The third one 3/13 and the last one it will be 2/7. كل اللي عليا ان انا هعمل سويتش او هبدل بحيث ان 3/13 هي اللي هتبقى السكند وال 5/7 هي اللي هتبقى الثيرد. فبالتالي I'm gonna just try to switch، يعني هبدل بس مش اكتر. So it will be -3/13 plus 3/13. طبعا انا لو اخدت بالكم انا جبت اللي يكونوا نفس الدينومينيتورز جنب بعض، فبالتالي اقدر اعمل عملية الادنج او subtraction يعني. Plus طبعا 5/7
plus 2 out of 7. طبعا لازم you have to mention the name of the property right over there. It will be commutative. يعني انا بكتب اسم البروبرتي اللي انا استخدمتها هنا اللي هي الكوميوتيف. طبعا بعد كده انا عندي هنا more than one operation، عندي اكتر من one operation. اللي انت عايز تبدا بيه بتحطه between two brackets. فعندي هنا negative 3 over 13 plus 3 over 13، وهنا plus 5 over 7 plus 2 over 7، وهنا هكتب associative. طيب تمام. طبعا لو اخدت بال حضرتك انت عندك النيجاتيف 3 over 13 plus 3 over 13. let me remind you it's going to be، طبعا ده لو اخدت بالكم او حد متذكر معايا هيعرف ان ده على طول حاجه اسمها additive inverse. الاديتيف inverse يعني انا لما يكون عندي مثلا for example 2 out of 7 و negative 2 out of 7، 3 out of 9 and negative 3 out of 9، negative 3 out of 7 و positive 3 out of 7. يعني لما بيكون عندي الرقم والعكس بتاعه الopposite بتاعه I mean one of them positive and another one it will be negative which means that you will get to zero. يعني الرقم اللي هو بيوصلك للزيرو. يبقى معنى كده انا عارف ان negative 3 over 13 plus 3 over 13 it will be 0 plus 7 over 7 and 5 plus 2 equals 7 over 7. وهنا بنكتب additive inverse، لان طالما انا كان عندي الرقم والopposite بتاعه يبقى additive inverse. طبعا 0 plus 7 over 7 اللي هي will be 1 طبعا so it's going to be 1. وبنكتب هنا additive identity. لما بتيجي تعمل adding plus 0 ده معناه ان انت بتوصل لنفس النمبر which means that it will be additive identity اللي هو لما بتعمل adding الرقم ده بيكون زيرو فما بيغيرش او ما بيأثرش على الناتج، فبالتالي بنكتب additive identity. Let me give you another example here. By using the addition properties in the rational, try to find the result of 4/5 plus negative 3 over 7 plus 1 over 5 plus 3 over 7. I think I've noted that we get here positive and negative. And by the way, if you find out that you have positive and another one will be negative, so you have to put bracket. You know, to separate between the positive and the negative. طبعا بنحط brackets هنا عشان نفصل ما بين البوزيتيف والنيجاتيف. بس هي عموما بشكل عام النيجاتيف بيكون اقوى، فاحنا ممكن نكتبها تاني. فهي كأنها هتبقى عبارة عن 4 out of 5، ودي طبعا positive times the negative اللي هي will be negative 3 over 7 plus 1 over 5 plus 3 out of 7. طيب انا كده ما عملتش حاجة، انا بس كتبتها زي ما هي تاني. بعد كده هنرتبهم تاني، فبالتالي it will be 4 out of 5 plus 1 out of 5. والفكرة كلها ان انا هنا عملت switch or flipping. I just tried to flip 1/5 or replaced 1/5 with 3/7. ان انا كل اللي عملته ان انا عدت ترتيبهم تاني وبدلتهم، وطالما بدلتهم يبقى the name of the property it will be commutative. طبعا انا بدلت ال 1/5 وهنا هيجي النيجاتيف 3 over 7 plus 3 over 7. وزي ما قلت لك ان انت you have to write down the name of the property, so it's going to be commutative. What else? The next step, so you have to put bracket. It will be 4/5 plus 1/5. بس هنا خلي بالك بقى، لازم هنا بقى هتحط هنا positive او تخليها مثلا ايه 3 over 7 minus ال 1 over 7 وتحط هنا bracket. I'm sorry دي 3 over 7. تمام. يا اما الحاجة التانية خلي بالك ان انت لو عايز يعني تبعد او تتجنب، ما ينفعش تحط النيجاتيف وبعد كده bracket.
عموما بشكل عام كون حذر لما يكون في نيجاتيف وراه براكت. هي هنا مش هيحصل حاجه، بس عموما بشكل عام لازم تكون حذر من البوينت دي يعني. فانا هنا حطيت البوزيتيف وسبتها زي ما هي، كاني بعمل adding للاماونت دي بلس الاماونت دي، وبكتب هنا الاسوشيتيف. So it will be طبعا ايه 5 over 5 plus طبعا دي it's going to be 0، وبكتب هنا additive inverse. وخليني افكرك تاني، if you have 3 over 7 و negative 3 over 7 additive inverse، 3 over 8 and negative 3 over 8 additive inverse. طبعا انا عارف ان 5 over 5 it will be 1 1 plus 0 it's going to be 1، وبنكتب هنا انها additive identity. طبعا الاكزامبل ده ساعات في بعض الاحيان هتلاقيه بيجي في الامتحان، فاحنا المفروض نكون مستعدين لحاجه زي كده يعني. طيب في عندنا حاجه تانية موجوده وهي اسمها السبستيوتنج. والسبستيوتنج دي عمليه سهله جدا يعني، ما فيهاش اي حاجه. هي الفكره كلها ان هو بيديك قيم. يعني مثلا على سبيل المثال لما بيكون عندي for example if we get here a which equal to 3 quarter، يعني انا عارف ان الفاليو بتاع ال a it will be 3 quarter، and we get here b it's going to be negative 5 over 2، c equal to half. number 1 هنا بيقول لي find the value of a minus b. this is the first one. the next one it will be a plus b between brackets minus c. طيب اعمل ايه يا مستر؟ انت كل الفكره كلها ان انت instead of writing a so you have to write the equivalent value of a. يعني ايه الكلام ده يا مستر؟ يعني انت الفكره كلها ان انت عندك قيمه ال a فانت بتشيلها وبتحط مكانها القيمه المساويه بتاعتها. يعني مثلا for example the first one it will be a minus b. a minus b ال a احط القيمه المساويه بتاعتها اللي هي will be 3 out of 4. النيجاتيف انا ماليش دعوه بيه، بينزل زي ما هو نيجاتيف، وببدا افتح براكت لان البي اصلا لقيتها عباره عن نيجاتيف 5 over 2. as I told you that it will be 3 and I think you have noticed that negative followed by another negative، النيجاتيف ورا نيجاتيف تاني، so you have to change it to be positive. وهنعمل احنا ممكن كل اللي احنا نعمله يعني اللي فيكم بقى يعني ايه مذاكر كده وفاهم هيعرف ان ال 4 LCM، فبالتالي انا ممكن اخلي ال 2 دي تبقى 4 if you multiply 2 up and down عشان يبقوا with the same denominator، فبالتالي اقدر اعمل عمليه ال adding. فبحاول اخلي ان السكند fraction يكون نفس ايه، نفس ال denominator. so it will be 3 out of 4 plus 10 out of 4. so it's going to be 13 out of 4. وكده يبقى عملنا ال first required أو المطلوب الأول. المطلوب الثاني أو second required he asks you to tell him about the value of a plus b minus c. خلينا أفكرك إن ال a equal to 3 quarter، ال b equal to negative 5 over 2 and c which equal to half. طيب تمام جميل يا مستر. هنفتح براكت ال a 3 quarter، بعمل دلوقتي عملية السبستيوتنج يعني بكتب كل قيمة لل A وال B وال C. ال B هتبقى negative 5 over 2 negative half. طبعا هي هنحاول نعمل نفس القصة، هنخليهم نفس denominator to be like each other. so it will be 3 out of 4 minus 10 out of 4 minus، ودي ممكن نخليها نفس القصة عشان تبقى نفس الدينومينيتور معاهم 2 up and down. so it's going to be 2 quarter. يعني ال 1 over 2 it will be the same thing of 2 quarter. بعد كده هنا لو أخدت بال حضرتك في الحاجة الأولى دي أنا هعمل subtraction. طب ليه يا مستر subtraction؟ لأن أنا عندي هنا different between the signs، الإشارات مش شبه بعض، وطالما unlike يعني مش شبه بعض so you have to subtract. بتعمل subtraction وتحط الساين of the greater، فبالتالي it will be negative 7 out of 4
minus 2 out of 4. طبعا هنا عندنا similarity في الساينس، يعني الأول ده نيجاتيف والتاني ده نيجاتيف، فبالتالي so you have to هنا بقى في الحالة دي هتعمل adding وهتحط طبعا النيجاتيف، لأن أنا زي ما اتفقنا مع بعض في حالة إن أنا عندي similarity أو الساين الأولى نفس الساين التانية، فبالتالي you have to add، حضرتك لازم تعمل add وبتحط طبعا ايه، بتحط النيجاتيف ساين، فبالتالي it will be negative 9 over 4 and we have finished. احنا خلصنا and see you the next time ان شاء الله.